خالاتي. سامحيني يا حسنة. okay. سامحيني يا حسنة، هاي 5. اهم شيء سامحيني يا حجابه حسنة. guys، ما حدا يعرف سبح حجابه. سامحيني يا حسنة. يلا. سامحيني يا حسنة، سامحيني يا حسنة، سامحيني يا حسنة، سامحيني يا حسنة. الله الله guys، double. شباب انا هالحكم وما شباب، شباب انا عملت هالحكم وما تخليت عن حجابي يا رجال. شباب انا عملت هالحكم وما تخليت عن حجابي. كبسة كبسة يا شباب. يعني هيدا اللي عمله هو، انا ما شفته من كبسة يا البنات. شباب، كبسة يا رجال. انا عملت هالحكم وما تخليت عن حجابي، والكل والكل شباب كبسة. الله كبسة يا يسلمك. بس ايديك عيب، عيب ترى. شباب ما تخليت عن حجابي انا، انا عن حجابي ما تخليت ونفذت الحكم. يرحم عيون ام كان شدة تكبيس، يرحم عيون ام كان شدة تكبيس. عملت يا حرام يا حرام. يو. شباب ما تروح الجولة يا رجال، ما تروح. ايه البنات ما تروح الجولة يا رجال. حجابك صار شعراتك مبينين يا اختي، شعراتك مبينين. يا شباب ما تروح الجولة. شعراتك تكبيس. مبينين حبيبي. تكبيس الربيع. شعراتك مبينين حرام. مالك علاقة فيني، طلع على حالك، شو بدك من العالم؟ يه ما انت محترم حجابك، عم لك زبط شعراتك. شو بك؟ الحشمة شو بك؟ ولو بعدنا هلا عم نحكي بالحجاب وانت عم تشلحه، صار شو؟ guys. تكبيس يا رجال، تكبيس يا رجال. عيب بس تلبس حجاب وتعلق هيك، ما بصير. مثل اللاما، عرفتوه هذا اللاما؟ نفس الشيء. شباب تكبيس يرحم ام كان كل كان، ما تروح الجولة. ما بتجيبي حكم، بتجيبي حكم. عم بيقولوا لي حلق على السفر كرمال هيك لابس حجاب. عن جد انت هيك؟ ما علي، ما بيهمني. يعني انت مش متحجب كرمال انه الله هديك؟ لا. يا لا لا لا، ها. يا لا. okay خلص صدقني يعني دغري شلح. لا ماني حلق على الصفر، مين قال لك حلق على الصفر؟ مش عيب، انا قلنا انه كرمال نشوفك اذا بتشلح الحجاب ولا لا، دغري هيك تفرجون شعراتك. يا عيب انت عم الشوم. تقول انك حلق على الصفر، بس انا ماني حلق على الصفر. عيب بس عيب، كيف هيك دغري بتفرجينا شعراتك؟ انا احترم ماني حلق على حجابك. الصفر. يا عيب الشوم، خلص بقى خبي على راسك يا حبيبتي، خبي. قولي انت عم تقول انك متحجب لانك حلق على الصفر. خلص انا ماني اللي حلق عندي على رح الصفر. يفله. شوف شعراتك كيف هيك تفرجينا شعراتك يا حرام. عسى الله هديك، أنا ماني حلق احترم على الصفر. الحجاب حرام. okay يلا اول حكم. استغفر الله، انت عايش بتعرف حيوان اللاما؟ بتعرفيه انت؟ لا والله انا ما بعرفه، انت شكلك ليه عم تسأليني بتعرف عليه؟ كتير. طيب okay اسمع، اول حكم ولا اعطيني احكام. والله يا لؤي. okay guys تكبيس كلنا كبسوا. استغفر الله العلي العظيم. احكامي خالصينه. okay فلتر مستر بين اول حكم. تاني حكم فلتر مستر بين. هلا انا كيف بدي اشرح له؟ ما بتعرف شو؟ لا. شو لا؟ على كيفك على اساس بين؟ ما بتعرف مين مستر بين؟ لا ما بعرفه. ما كيف ما بعرفه. بتعرفه؟